احنا من نتفكر الان بالحضارات نقول هاي كان عندهم علم، زين بعدين ليش تقهقروا؟ يعني سؤال، شنو هاي الهندسة المعمارية الموجودة ببابل وبأور ومصر؟ ذول المهندسين اللي صنعوا ذيك وين راحوا؟ ليش رجعنا للصفر بعدين وبعدين نهضنا من جديد؟ وين هذا العلم راح؟ وين هذا العلم راح؟ شنو الطب الموجود بحيث يحنطون واحد وما يخرب؟ التحنيط هذا شنو؟ ذول الاطباء اللي كانوا محنطين هاي مرة فرعون والهسه بعد هي شعرها على حطته، شنو هاي؟ النظام السياسي اللي كان عند اليونان وين راح؟ النظام العسكري اللي عند الرومان وين راح؟ النظام التعليمي بالحضارة الصينية القديمة وين راح؟ شنو هاي؟ بعدين وإذا العصور الوسطى، العصور المظلمة، هاي شنو هاي؟ هذول.